السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن وافضل الاحوال باذن الله. الموضوع ديال الحلقه ديال اليوم: كيف تبني علاقه قويه مع زوجتك. كاينين شي امور كيجهلهم الرجل او كيعطيهمش اهتمام او كيقول ماشي اساسيين في الحياه الزوجيه. فللزوجة عدة أمور كيكون الزوج جاهلها، وربما كيكون واحد النفور من الزوجة وما كيعرفش السبب. من الأسباب اللي كتخلي العلاقة مضطربة ما بين الزوج والزوجة ديالو، أول شيء غيجيكم هادشي اللي غادي نقول غريب، مع أنه من مسببات المشاكل ومن مسببات النفور، نفور الزوجة من الزوج ديالها. أول شيء هو النظافة. فباش نكونوا واضحين وصريحين، وانا دائما عودتكم على الصراحة، بأن كاينين بعض الرجال، وانا كنأكد على بعض، ما كنعممش وما عمرني عممت لا على المرأة ولا على الراجل. دائما كنقول البعض، لان الدنيا فيها الزوين فيها الخايب، فيها هكا فيها هكا. ميمكنش نقولوا كاع الناس خايبين، مثلا نقولوا كاع الرجال خايبين، كاع العيالات خايبين، مستحيل. انا ما كنعممش. كاينين بعض الرجال اخر حاجه كيفكروا فيها هو النظافه الشخصيه ديالهم. من الأمور الأساسية في النظافة ديال الشخص هو أول شيء في العلاقة ما بين الرجل والمرأة. أول شيء خص يهتم به سواء الرجل ولا المرأة هو الفم والأسنان والرائحة ديال الفم، لأن هاد الأمور مهمة جدا، وكاين اللي ما عطيهاش اعتبار، وكاين اللي كيقولك ماشي مهمة وهي مهمة وأساسية في الزواج. فملي كنلقاو واحد الراجل غير مهتم بالنظافة ديالو، كيجي مثلا من العمل، كاينين بعض الرجال كيجي من العمل منهك، فشنو كيدير؟ ما كياخدش الدوش. يعني الحمد لله دابا الماء موجود، كلشي موجود، يعني ساهل الانسان تسهلت الامور، مبقاش وما كاينش مبرر سواء تسهل الامور ولا ما تسهلش. يعني النظافه من الايمان، حتى الدين ديالنا حتى على النظافة والوضوء. بركة غير الإنسان كيتوضا 5 المرات في النهار، وخص الإنسان ديما يكون نظيف. فعلاش تطرقت أنا لهذا العامل اللي هو أساسي جدا، النظافة الشخصية؟ لأن بعد النوبات الزوجة مجرد ما تشم ريحة ماشي هي هذيك في الزوج ديالها فما كتقبلوش، باش نكونوا صريحين. لأن أهم شيء كيهم المرأة هو الريحة ديالك كيفاش دايرة. ان بعد النوبات الانسان اللي ما كيدوش او ما كيهتمش بالنظافه ديالو، مثلا كيخلي راسو مغوفل، كيخلي واحد اللحيه مغوفله ما منقياش ولا ما مقاداش، ومثلا واحد الريحه كريهه من الفم والاسنان ما مقادينش، ولا كاين مرض في اللثه وكيعطي واحد الرائحه كريهه من الفم، هو كيقبل على الزوجه ديالو وكيقول لك خصها تقبلني هكاك. هذا راه اكبر خطا. ما يمكنش انت واحد الانسان دابا انت دير راسك في بلاصه الزوجه، جايه عندك الزوجه بريحه كريهه، مثلا رائحه العرق او رائحه الفم الكريهه او شعرها مزيت وكيطلق واحد الريحه. لان حتى النظافه ديال الشعر، الانسان ما كيكونش كيدوش ويهتم بالنظافه ديالو، الشعر كيعطي واحد الرائحه مزفوره ماشي هي هذيك. فمن الاساسيات الا بغيتي تسعد في الحياه ديالك الزوجيه، تهتم بالنظافه ديالك مهما كان العمل ديالك، ومهما كنتي كتكرفص. مثلا حيت كاينين الرجال اللي عندهم واحد الاعمال شاقه اللي كيديروا فيها واحد المجهود كيعرقوا، وحتى الا ما كانش عمل شاق، مجرد ان الانسان يخرج ويمشي ويطلع في الترونسبور ويهبط ويجي وكيجي للدار وما كيضرب وياخدش واحد الدوش على حقه وطريقه ويشوف جنابه، راه هذاك خطأ كبير. وحنا كنعرفوا كاينه واحد الفئة ما عندهاش اهتمام لا بالنظافة ولا بالرائحة الطيبة، ولا حتى بحاجة. يعني كيقول بحال هذيك الزوجة ماشي ما خصهاش تطلب ان الرجل يكون نظيف. يعني
اللي بغيت نأكد عليه أهم شيء هو نظافة الفم والأسنان ونظافة الجسم ونظافة الإبطين. المهم راه النظافة نتوما كتعرفوها. وعلاش طرقت ليها؟ لأن كاينين بعض الرجال ما مهتمينش بهذه المسألة، ودائما كنشوفوا بأن المرأة هي اللي كتهتم بهذه المسألة، كتنظف راسها، كتبغي الرائحة الطيبة. وأكثر شيء كينفر المرأة من الراجل هو تكون عنده واحد الريحة ماشي هي هذيك. يعني كيجي مثلا من العمل وما كيدوزش وشي كيمشي مباشره عند الزوجه ديالو، اما كيحتضنها يا اما كيبغي يقيم باش نكون واضحه كيبغي يقيم واحد العلاقه حميميه، فهي كيكون واحد النفور. فهو ما كيعيقش بان عدم النظافه هي اللي خلات الزوجه تنفر منه. فنظافه الفم والاسنان والابطين وحتى التقاشر ملي كيكونوا خانزين والوسخ راه حتى واحد ما كيتقبلو. اي واحد فينا كيبغي الانسان النقي المثير في الشكل ديالو. فعلاش طرقت لهاد الحلقه؟ لان مثلا دائما كنهضروا المراه ما كتهتمش بالمظهر ديالها، ما كتهتمش بالشكل ديالها، وانت كتهتم بالشكل ديالك باش نكونوا عادلين ونكونوا على صواب. كيف ما انت كتبغي المراه تزين ليك وتعطر ليك وتكون في ابهى حله، حتى انت خصك تزين وتعطر. وعلى على ذكر العطر، فكاين شي رجال كيمشي يشري شي ريحه ما فيها ما يتشاف قويه ولا هذا، ملي كيرشها كتعطي واحد الريحه ماشي هي هذيك، كتنفر الزوجه. فملي تبغي تختار العطر ديالك من الاحسن تدي معك الزوجه ديالك انها تختار لك العطر المناسب، لانها هي اللي غادي تشم هذاك العطر. وحنا عارفين بان النساء في هذه المساله ديال العطر عندهم واحد الخبره وعندهم واحد المعرفه بهذا الشيء. هذا اول شيء. النظافه الشخصيه ضروريه جدا في بناء العلاقه وتقويه التواصل بين المراه والرجل. الشيء الثاني هو الشكر. كنلاحظوا بان هذيك الكلمه ديال الشكر حنا بحال ما تربيناش عليها، او بحال الراجل تربى بواحد الشكل انه ماشي بالضروري يشكر الزوجه ديالو راه الواجب ديالها هذاك. واخا الواجب ديالها ان مثلا تنظف البيت، تعتني بالاولاد، توجد لك الاكل، تجي من الخدمه تلقى كلشي موجود، فشي باس ما كان الا دخلتي ولقيتي واحد النظافه ولقيتي واحد الماكله موجوده، ولا مثلا واحد الفطور موجود، الا فطرتي وقول لها شكرا كتر خيرك اللي يخدك علينا. انا دائما ما نكذبش عليك، لان في العلاقه الا بغيتيها تكون عندها واحد النمط ودي جميل خاص يكون الشكر. لان كاين اللي تيقول لك انا وايلي نشكرها، علاش غادي نشكرها، هذيك راه مراتي وصافي ولفتها. ملي كتولف الشكر للزوجه ديالك على اي شيء قامت به، كون اكيد ما كايناش شي زوجه كيشكرها الزوج ديالها على استمرار. يعني دائما كتشكرها فين ما دير شي حاجه، توجد شي حاجه، تتعب على شي حاجه، تشكرها وتقول لها شكرا، ولا تقول لها تبارك الله عليك هاد الحاجه بنينه. انا اكيده وانا كامراه وعارفه العيالات اكيده غتزيد تعطي احسن ما عندها. يعني المراه الماجئه تقدر دير المستحيل، دير الدوبل ديال داكشي اللي كدير، على خلاف لانها ما عمرها سمعت كلمه شكر او مره. يعني كتجي كتلقى كلشي موجود عادي عندك، ما كتنطقش بديك كلمه الشكر. كاينين نوع من هذا الرجال. السيدة كتقول بأنني أنا ما عمرني سمعت راجلي شكرني وقال لي تبارك الله عليك، أو قال لي هادشي بنين، أو كيقدم لي واحد الكلام جميل. دائما كينتقدني دائما. فمن الزوج اللي كينتقد الزوجة ديالو يدير علامة استفهام. هاد الزوجة اللي تنتقدها اليوم تنتقدها غدا، حيت ما كايناش شي زوجة ما فيهاش شي حاجة زوينة. ما يمكنش تلقى ما فيها حتى شي حاجه زوينه، ضروري يكون فيها واحد الشيء جميل. والشكر مع الاستمرار غادي يحسن من بزاف الحوايج. حتى الا كانت هي فيها شي حوايج ماشي هما هذوك، مع الوقت وانت كتشكرها اليوم، تشكرها غدا، تشكرها هاد الشهر، راه واخا تكون حجر غادي تلين. فالشكر ضروري ومهم انك تشكر الزوجه ديالك على التعب ديالها. الحاجه الثالثه هو الهديه. فانا ما نكذبش عليكم، كاينين بعض النساء ملي كيعاودوا ليا كنبقى نشوف، وهاد الشيء هاد الصفه كاينه
في معظم الرجال. كتقول لك انا حياتي كامله مثلا دوزت 10 سنين الزواج ولا 6 سنين ولا 14 عام، عمر راجلي ما شرا حتى ذره وجابها ليا. يعني هذيك الهديه، لان الرسول عليه الصلاه والسلام قال تهادوا تحابوا، يعني تهادوا على الطرفين، انت تهدي للزوجه ديالك والزوجه ديالك تهدي ليك. فهذيك الهديه كتوطد العلاقه. تصور دابا نتايا جالس تجي الزوجه ديالك تجيب لك واحد الهديه، ما غتفرحش؟ انت تحس واحد الاحساس، تقول راني في بالها، راه مفكراني، راه مقدراني، راه عطياني قيمه. فكذلك حتى هي ما كرهتش واحد الهديه ولو تكون رمزيه، ماشي ضروري يكون الثمن ديالها غالي، مثلا خارج من العمل ولا مثلا في شي مناسبه، في شي عيد ولا في شي حاجه. دوز انت بطبيعه الحال كتعرف المقاس ديالها وكتعرف الذوق ديالها، دوز شري لها واحد الهديه، كتب فيها بعض الكلمات الرومانسيه الحساسه وعطيها لها، وغادي تشوف ردة الفعل ديالها كيفاش غادي تكون. ما كايناش شي مرأة ما كتفرحش بالهديه، واغلبيه ديال النساء كيحبوا الهديه وخصوصا من الزوج. الحاجه الاخيره هو تخصيص وقت للزوجه. كاينين بعض الرجال كيكونوا ديما مشغولين، ما عندوش الوقت، ديما مشغول، ديما الا كان عنده واحد الوقت الفراغ كيخرج كيمشي عند صحابو، كيخلي الزوجه ديالو ما كيخرجهاش، ما كيخصصلهاش واحد الوقت. حنا بطبيعه الحال ما غاديش نجيو نجلسو حدا الزوجه ونقابلوها، ولكن خاصك تخصص لها واحد الوقت، ولو مره في 15 يوم او مره في الشهر، خاص لها هي، انك تعرضي لها لشي بلاصه، تخرجها، تساريها، تعطيها وقت، تسمع ليها، تناقش معها المواضيع ديال الحياه ديالكم الاسريه. يعني هذا الشيء مهم جدا، تخصيص الوقت للزوجه. كاين اللي كيهمل الزوجه ديالو، ما كيعطيهاش وقت، ما كيخرجهاش، ما كيساريهاش، يعني كضطر هي انها تقلب على ساعتها في قنت اخر، يعني كتقلب على صديقات، كتقلب. المهم كتكون حاسه بواحد النقص. فمهما كانوا عندها الاصدقاء، كانوا عندها العائله، خرجت معهم او مثلا مشات عند العائله، كيبقى داك النقص ديال الزوج ديالها. كتمنى ان الزوج ديالها واحد النهار يشدها من يديها، يعرض عليها في واحد المكان، يفرحها، يسمع ليها. هذا الشيء اللي بغيت نقول في هذه الحلقه. فهاد النصائح مهمين جدا. الناس اللي مقبلين على الزواج وحتى اللي متزوجين وكيلقاو مشاكل، فكاينين واحد الامور بسيطه حنا ما كنردوليهمش البال او كنقولوا عاديين ماشي شي حاجه، ولكن شحال من حاجه بسيطه كتخلي الانسان يفرح من الداخل ديالو، وكيقدر هذيك الحاجه البسيطه اللي انت ما عطيهاش اهميه تكون هي سبب المشكل ديالك في الحياه ديالك الزوجيه. الحياه الزوجيه، باش نختم، جواب على واحد الاخ اللي قال لك واش انت كتعيشي هذه المثاليه وهذا الشيء. ما كايناش الحياه المثاليه، حنا ماشي في الجنه من طبيعه الحال، ولكن كاين اجتهاد. يعني ملي كتكون في الحياه الزوجيه ديالك خصك واحد الاجتهاد، والاجتهاد ما يكونش غير من واحد الطرف، الاجتهاد من طرف المراه ومن طرف الرجل، وشويه ديال الصبر وشويه ديال التغاضي كما كنقولها باش تستمر الحياه. اما المثاليه في الزواج والسعاده الدائمه، هي اصلا السعاده الدائمه غير موجوده في الحياه. السعاده اللي هي في الجنه، ولا خدمنا عليها ومشينا على طريق الله ودرنا اللي وصانا عليه الله والرسول عليه الصلاه والسلام، عاد نوصلوا للجنه. فما كايناش شي حاجه بدون مجهود. الزواج الناجح كيكون فيه واحد المجهود، كيكون فيه واحد التضحيه، كيكون فيه خدمه. اي حاجه الا ما خدمتيش عليها وتعبتي لها ما تعطيكش النتيجه. هادشي اللي بغيت نقول. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وتخليو كومونتير، والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله.